بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حياكم الله مشاهدينا الكرام، وأهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج منتدى دعوة. منتدى دعوة برنامج نناقش فيه أبرز القضايا التي تهم العالم العربي والعالم الإسلامي بشكل عام. في هذه الحلقة سنتناول قضية تركستان الشرقية من ناحية التاريخ، ومن ناحية الجغرافيا، ومن ناحية الواقع. ويشرفنا أن يكون معنا ضيف الحلقة الباحث التركستاني الشيخ محمد الأمين. أهلا وسهلا بكم شيخنا. أهلا وسهلا بكم. أشكركم على هذه الاستضافة. بارك الله فيكم. جزاكم الله خير. شيخنا، الحديث عن تركستان الشرقية يجرنا أولا بداية عن الحديث عن تاريخ تركستان. ماذا كانت تركستان قبل أن تسمى بهذا الاسم، أو قبل أن تكون ما هي عليه الآن؟ قبل أن نتحدث عن تاريخ تركستان الشرقية، أردت أن أعرفكم تعريف تركستان الشرقية كاسم أولا. تركستان الشرقية كما يفهم من الاسم، تركستان كلمة مركبة من كلمتين، ترك وستان. ترك يدل على قوم، ستان معناه أرض باللغة الفارسية، يعني معناه أرض أتراك باللغة العربية. نعم. ثم بعد ذلك الشرقية، بعدما دخل هنا قوات أجنبية، قوات استعمارية منذ 3 قرون أو أكثر من قبل الروس أو الصين، بدأت تسمى هذه الأراضي الشرقية والغربية، يعني انقسامات. الغربية هي مقصود منها جمهوريات الخمس الآن، قزاقستان، قرغيزستان، تركمانستان وتاجيكستان. تركستان الشرقية يسمى الآن بكباتننا الجانب الشرقي من هذا الأرض، يعني من أرض الأتراك. نعم. يعني هي كان يقطنها أتراك، يعني نعم. كتاريخ. كان يقطنها من هم أصلهم أتراك. نعم. كموقع جغرافيا تركستان، أين تقع تركستان؟ تركستان كانت هي أراضي واسعة شاسعة يقطنها الأتراك منذ قديم، من الشرق من سيبيريا حاليا، ومن الغرب إلى أناضول، هكذا كما تعرفون. أراضي شاسعة، حوالي 5 ملايين متر مربع، كيلومتر مربع، هكذا. هذه كلها نعم. كانت تركستان بمعنى إجمالي تركستان. نعم. الشرقية والغربية كما تعرفون. الشرقية، تركستان الشرقية وطننا 1,800,000 كيلومتر مربع، والباقي الغربية. يعني بشكل عام الآن سياسيون منذ قرنين يسمون هذا الأرض، هذه الأرض آسيا الوسطى، باسم يعني السياسي أو الجغرافي. نعم. جميل. نعود إذن إلى النقطة الأولى شيخ محمد، تاريخ تركستان. ماذا كانت تركستان قبل أن تكون على ما هي عليه الآن؟ هل كانت إمبراطورية تابعة للصين مثلا، أو ماذا كانت؟ يمكن أن نبدأ من 300 قبل الميلاد. كان هنا إمبراطورية هون. هؤلاء إمبراطورية يسمى أبو الأتراك، يعني يعتبر أبو الأتراك. يتشجر من يعني هذا التاريخ أوغوز، أويغور، تاتار، هؤلاء الأقوام من الأتراك. الأويغور كان هنا يعني شعبة من يعني أتراك الإجمالي الهون. هذا يعني أبو الأتراك يعتبر هكذا. ثم بعد ذلك هنا كموقع جغرافي قريب إلى الصين،
نحن نعتبر في ذلك الوقت يعني جوار الصين، لأن يعني هون مركزهم في شمال الصين، منغوليا وتركستان الشرقية كما تعرفون الآن. كان هنا فر وكر في تاريخ في ذلك الوقت. ثم بعد ذلك جاء هنا إمبراطورية جوكترك. جوكترك معناه أتراك، يعني في ذلك الوقت يعبدون السماء. يعبدون إله السماء. فلذلك يعني سموا بهذا الاسم. هؤلاء أقاموا إمبراطورية جوكترك، ثم انقسم إلى قسمين، الشرقي والغربي، وجاء اسم ترك من هذه الإمبراطورية. تاريخهم من القرن السادس الهجري إلى السابع الهجري ميلادي. من القرن الخامس الميلادي إلى السابع. ثم بعد ذلك هنا تطور قبائل الأويغور يعني في تركستان الشرقية. مركزهم في شمال تركستان الشرقية، وأسقطت القبائل الأخرى وجمعت يعني قبائل أو يعني شعب الأتراك تحت إمبراطورية الأويغورية. نعم، في القرن الثامن، تحديدا. يعني المنطقة كان يسكنها الإيغور وغيرهم. نعم. لكن نسبة الإيغور كانت أكثر. نعم، كانت أكثر. كذلك يعني مقاليد الحكم والسياسة كلها ركزت في يد الأويغور في ذلك الوقت. حتى هؤلاء الأتراك وقوم قزاق قرغيز كلهم تحت حكم الأويغور، إمبراطورية الأويغور. تحديدا 740 إلى 840 خلال 100 سنة يعني تطورت وتقوت وحاكمت على هذه الأراضي شاسعة كإمبراطورية الأويغورية. ثم بعد ذلك هنا انقسمت هذه الإمبراطورية إلى 3 قوات الأتراك. أسست دولة القراخانية، دولة الأويغورية، كذلك دولة الأويغور يعني السفرة من جانب الصين. هكذا انقسمت إلى 3 قوات أو إلى 3 دول في نفس منطقة تركستان. نعم، تركستان الشرقية. نعم. ليس تركستان الشرقية فقط، الغربية، الشرقية، كذلك المنغولية الحالية، وشمال الصين كذلك في داخل الصين. الآن يعني في منطقة جنسو، هذه المناطق كلها تابعة لإمبراطورية الأويغور في ذلك الوقت. حتى ما زالوا الأويغوريون هنا موجود الأصل داخل الصين. نعم. ثم في عهد الأويغور أو الأورخون، هؤلاء تطوروا في شمال تركستان الشرقية وغرب الصين. كذلك دولة القراخانية ركزوا حكمهم في آسيا الوسطى حاليا بشكل عام. بخارى، سمرقند من ضمن هذه الأراضي. مركزهم كان في مدينة بلاساغون، ثم مدينة كاشغر يعني عاصمتنا منذ 2000 سنة. ثم عندما بلغ يعني التاريخ إلى الثالث عشر من القرن الثالث عشر الهجري، جاءت مغول وأسقطت هذه الحكومات، هذه الدول، وضمت إليها، ويعني حافظت على هويتهم وحافظت على يعني حكمهم، قوتهم تحت سلطانهم. يعني تحت سلطان المغول. كان الحاكم في المنطقة هم المغول. وليس الإيغور. نعم. يعني ثم جاء يعني تقوى تيموريون. هؤلاء يعني كذلك يعني حافظوا على يعني على الحكم، ولكن عاش تركستانيون، أويغور، قزاق، أوزبك، هؤلاء قوم واحد في الأصل. أوزبك، أويغور، يعني هؤلاء كلهم أتراك، لكن قبائل كقبائل. لكن أصلهم واحد يعني. نعم، أصلهم واحد. يعني عشنا هكذا. ثم في
يعني 1500 تحديدا 1514 أسست هنا الدولة السعيدية. 1500 ميلادي أو ميلادي. تمام. حاليا أتكلم عن التاريخ الميلادي. أسست الدولة السعيدية وتطورت وازدهرت كالثقافات والدين، ونشأ هنا يعني تقوت هنا قبائل الأيغور، وشكلت يعني أسس الأيغور كقوم مستقل كأنها بقوتهم في هذه الأراضي. لأن جانبنا الغربي هنا تقوت يعني إخواننا أوزبك وقزاق هكذا. وعندما نعود إلى الوراء قليلا في عهد دولة القرخانية، هنا شكلت من ضمن الأتراك دولة الغزنوية تحت قيادة السلطان محمود الغزنوي. هؤلاء يعني تطوروا في باكستان الحالية وهند وأفغانستان كذلك. يعني عاصمتهم كان مدينة غزنة في داخل أفغانستان. كذلك خوارزمية، دولة الخوارزمية في عهد قرخانية يعني أسست هنا دولة الخوارزمية. هؤلاء كذلك من أقوى دول الأتراك في ذلك الوقت. ثم نشأت سلجوق، دولة السلجوقية. هؤلاء تطوروا حتى دولة القرخانية حافظت على أنفسهم في تركستان الشرقية وغربية. والسلجوقية هؤلاء جاءوا إلى إيران، سوريا وأناضول هكذا. تطورت هكذا، تطورت كحكم كسياسة في كل شيء. نعم. في هذا السياق الشيخ محمد، ما موقع الصين في هذا السياق؟ هل كان هناك شيء وجود صيني في هذا الوقت أم لم يكن هناك وجود صيني؟ سؤال جميل جدا. في عهد تانغ، أسرة تانغ الصيني، يعني هؤلاء تطوروا كقوة سياسية، يعني يقابل يعني القرن العاشر الميلادي أو التاسع الميلادي. عندما نعود إلى يعني السابع الميلادي، تمام، هؤلاء يعني تقوت وجاءت من قبل الصين إلى هذه البلاد تركستان. لا يكون هنا تركستان الشرقية غربية، المركز تركستان الشرقية للأتراك في ذلك الوقت، لأن جبال ألتاي هم مركز يعني منشأ الأتراك، غرب شرق هكذا. جاءوا في هذا العهد، لكن الأتراك لم يدخلوا تحت حكمهم. هؤلاء جاءوا كتجار أو كمحارب، ولكن يعني هزموا. هنا أهم نقطة في تاريخنا، هنا نشبت حرب بين الصينيين وبين الأتراك، يعني حروب يعني كثيرة شرسة. كذلك يقابل هذا العهد يعني الفتح العربي الإسلامي في ذلك الوقت، تحديدا في أواخر القرن الأول الهجري، 86 إلى 96 في هذا العهد، بقيادة قتيبة بن مسلم الباهلي. نعم. يعني رحمه الله. يعني هذا يعتبر فاتح بلاد ما وراء النهر. جميل. هذا في أي قرن هجري تقريبا؟ في القرن الرابع، في القرن الثالث أو في يعني أول. نعم. في القرن الأول، في القرن الهجري. نعم. في آخر. هنا ثم يعني فتح قتيبة بن مسلم الباهلي نصف تركستان الشرقية، أو ما يسمى ما وراء النهر. نعم. بلاد ما وراء النهر. نعم. منطقة يتركز فيها الأتراك: بخارى، سمرقند، وأوزكند، تاشكند، يعني الآن في داخل أوزبكستان. كذلك فرغانة في تاجيكستان. نعم. يعني أخذ هذه الأراضي كقوة قتيبة بن مسلم الباهلي. وبقي هنا السلطة العربية 30 سنة، وأتراك
يعني نعم، في هذه النقطة نعم. الشيخ محمد يعني نعود قليلا إلى الوراء. نعم. في ذلك الوقت قلت أن الصين لم يكن لها وجود، نعم. وإنما كانت تركستان الشرقية بيد الأتراك والإيغور نعم. تحديدا يعني. ثم بعد ذلك جاءت الصين نعم. وحدثت بعض المعارك هناك، ولكن نعم. خسرت ولم يستتب لها الأمر في نعم. تركستان. أضيف كلمة. نعم. بعدما تطورت الجيش العربي إلى الجانب الشرقي لمناطق الأتراك، كذلك الأتراك هم يعانون من يعني حروب الصين إلى بلاد الأتراك. ف 51 بعد 751 نشبت هنا حرب بين الجيش العربي والجيش الصيني في مدينة طلاس تحديدا. طلاس تقع يعني حدود تركستان الشرقية وتركستان الغربية، يعني في قرغيزستان. حروب شرسة، فوقف الأتراك يعني غير المسلمين هؤلاء لم يقبلوا الإسلام. وقف الأتراك جميعهم بجانب يعني الجيش العربي ضد الصيني. فهنا أسير أكثر من 20,000 جند صيني بيد العربي بتحفة أو بمساعدة الأتراك في ذلك الوقت. هزموا يعني دخلوا في داخل السور الصيني يعني عظيم كما تعرف. وصلوا إلى يعني رجع إلى بلادهم، ويعني غاب من هنا يعني وجود الصيني بشكل عام، تحديدا يعني الثامن الهجري، يعني القرن الثامن الميلادي أو الرابع الهجري. نعم. جميل هذا التفصيل. نعم. بعد ذلك خلاص يعني بعد هذه المعارك دخل التركستانيين في الإسلام أو متى دخل التركستان؟ هذا اللقاء الأول يعتبر اللقاء الأول بين الأتراك بشكل عام وبين الإسلام أو بين العرب. ثم بعد ذلك الدولة العباسية كانت قتيبة بن مسلم الباهلي ممثل لدولة الأموية. بعدما انقلب السلطة بين السلالتين لعب الدور العباسي هنا بقوة ناعمة، يعني التعريف والدعوة هكذا، ليس بقوة السيف أو الجهاد. فبدأ الأتراك تعارف يعني للإسلام. يتعرف على الإسلام. يتعرف على الإسلام، ونشأ هنا يعني محدثون كما تعرفون، ترمذي، بخاري، أبو داود، هؤلاء العلماء نشأ في ذلك الوقت يعني من بين الأتراك. جميل. في هذه الأراضي، أراضي الأتراك. عندما بلغ يعني عندما بلغ التاريخ إلى سلطان ساتوق بغراخان في بداية القرن العاشر الميلادي، فجأة دولة القرخانية للأتراك، يعني حاكم دولة القرخانية يسمى في ذلك الوقت يعني خاقان ساتوق بغراخان، أعلن إسلامه، وبعدين أعلن الدين الإسلام كدين دولة. فبدأ الأتراك بشكل عام في تركستان الشرقية، تركستان الغربية تحت حكم الدولة القرخانية، يعني تاريخهم الإسلامي. جميل. نعم. من هذه النقطة يعتبر هذه الأراضي وهذه الأقوام، هذه الأتراك كلهم يعني جزء من أسرة الأمة الإسلامية. جميل. دانت للإسلام وقبلت الإسلام. نعم. وقبل ذلك بعضهم قبلوا وبعضهم رفضوا، يعني بقوا على دينهم، الدين السماوي، الدين البوذي هكذا. لكنهم لم يكونوا محاربين للإسلام يعني. كان الناس يدينون بالإسلام ولم يكونوا محاربون. طيب جميل. أيضا من بين الأمور اللي المشاهد الكريم يعني يحتاج إلى معرفتها عن تركستان قبل الحديث عن القضية المهمة يعني في تركستان، وهي المشكلة الموجودة أو الواقع الحالي في تركستان الشرقية، الحديث عن عادات الناس هناك وتقاليدهم
في تركستان الشرقية ومذاهبهم الدينية، يعني بماذا يدينون؟ جميل. قبل أن ندخل بقي شيء قليل من تاريخ تركستان الشرقية. الصينيون رجعوا إلى ورائهم يعني في ذلك العهد، لكن بعدما ضعف القوات الأتراك وهنا نشأ قبائل كقوة جزئية كثيرة في هذه المناطق، تقوت هنا قوة الروس، كذلك استعمارات غربية، إنجليز، إنجلترا، بريطانيا جاء إلى هند، وروسيا دخلوا أراضي الأتراك من تركستان الغربية، والصينيون بدأ الدخول في تركستان الشرقية استقواء مع الروس يعني. نعم هذه القوات الأجنبية من عدة الجوانب يعني دخلوا أراضي تركستان الشرقية في القرن السابع عشر الميلادي. نعم تحديدا 1759 جاءت قوة المنشور الحاكم للصين في ذلك الوقت لتركستان الشرقية، وبدأت حروب أهلية، حروب ضد الصين. ثم استقلت دولة الكاشغرية، دولة تركستان الشرقية كدولة كاشغرية في عام 1863، وجاءت مساعدات من قبل الدولة العثمانية من قبل السلطان عبد العزيز خان كذلك. لكن بعد 15 عاما أسقطت هذه الدولة من قبل الصين بمساعدة الروس، قوات الروس بلشفية. ثم بعد ذلك 1884 غيرت اسم المنطقة كاسم سينكيانغ، بمعنى الأرض المستملكة أو الأرض الجديدة. وكانت قبل ذلك لا يسمى هذا الاسم سينكيانغ أو شينجيانغ باللغة الصينية. شينجيانغ يعني معناه الأرض الجديد، الأرض المستعمرة مثلا، هكذا سموا هكذا. ربما نحن نفتخر بهذا الاسم أحيانا. لماذا؟ لأن هؤلاء سموا هذا الاسم الأرض المستملكة، كأنهم اعترفوا أنهم ليست ملكا لهم يعني. نعم اعتراف. نعم. قبل أن ننتقل فضيلة الشيخ محمد شيخ. إلى المحور الذي ذكرناه متعلق بالعادات المجتمعية، نأخذ فاصل ونعود بإذن الله. تمام شيخنا، أخذ دقيقة بس. فاصل ونعود إن شاء الله. مشاهدينا الكرام، فاصل ونعود إليكم. حياكم الله مشاهدينا الكرام، وأهلا وسهلا بكم. عودة بعد الفاصل وحديث شائق وشيق عن تركستان مع الباحث الشيخ محمد الأمين. الشيخ محمد الأمين، قبل الفاصل كنا نتحدث عن ما حدث في تركستان، وكنتم ذكرتم مصطلح الأرض الجديدة التي سمت بها الصين تركستان الشرقية بعد أن استعمرتها. نعم. كنت تريد أن تضيف نقطة قبل الفاصل. شعب تركستان الشرقية لم يعترف هذا الاسم، اسم سينكيانغ. قاوموا وصاروا كثيرا. عندما بلغ تاريخ 1933 أقاموا جمهورية إسلامية، جمهورية تركستان الشرقية الإسلامية، بعد سقوط الخلافة العثمانية ب10 عام. يعني بثورة شعبية ضد حاكم الصين في ذلك الوقت. لكن للأسف بمساعدة الروس ومن خيفة الروس، من خيفة الاتحاد السوفيتي من إقامة دولة مسلمة بجوار يعني أراضي مستملكة للروس، تركستان الغربية، أوزبكستان، قزاقستان، قرغيزستان، يعني ساعدوا للصين لإسقاط هذه الدولة. نعم سقطت، ولكن الشعب قاومت حتى أقامت مرة أخرى تركستان الشرقية، يعني جمهورية تركستان الشرقية في عام 1944. 44 تحديدا، بعد الحرب العالمية الثانية مباشرة. آسف للأسف يعني قوات، يعني وجود الروسي أو الاتحاد السوفيتي من جانب الغربي
وقوات الصين من جانب الشرقي، أسقطت هذه الدولة بين مطرقتين. نعم. في عام 1949 بإقامة دولة الصين الشيوعية. نعم، وأصبحت خاضعة للحكم الصيني. نعم. طيب، قبل أن ننتقل إلى موضوع تركستان مع الصين، أريد أن أعرف يعني واقع الناس هناك وتدينهم وعاداتهم وتقاليدهم، يعني بماذا يدينون التركستانيون هناك؟ بأي مذهب فقهي يعملون؟ سؤال جميل جدا. الأتراك حافظوا على هويتهم التركية والإسلامية منذ أكثر من 1000 عام، يعني 11 قرنا حافظوا على هويتهم الإسلامية. في ذلك الوقت قبيلوا الإسلام بقالب يعني الصوفية قليلا، والمذهب الحنفي كفقه. ونشأ إمام ماتريدي كما تعرف. ماتريدي هم من بلاد الأتراك الآن، يعني أوزبكستان موقعهم. لكن في ذلك الوقت كما عرفتكم هذه المناطق لا يعتبر شرقي غربي، كلهم يعني مناطق أتراك عاما، لا يوجد هنا حواجز، لا يوجد هنا حدود. نحن يعني أسرة واحدة كالأتراك. مذهبنا كفقه حنفي وكعقيدة ماتريدي ومزيج من الصوفية قليلا. قبلوا هكذا وحافظوا على هذه الهوية حتى الآن. حتى الآن موجود. نحن مشترك بين مسلمي الهند، كشمير، أفغانستان وآسيا الوسطى. هؤلاء القوم كلهم يعتقدون يعني بعقيدة ماتريدية ويتدينون بمذهب الفقه الحنفي هكذا. جميل. يعني قوي الصوفية قليلا. نعم. جميل. وعاداتهم المجتمعية مثلا في الزواج وغيرها من الأمور، هل في هذا الواقع الحالي هل للصين تدخل فيها أم لا؟ هذا نعم، يعني واقع التركستانيين الشرقيين حاليا. نعم. يعني هؤلاء يعني كانت سابقا لا يسمى هنا يعني تدخل، لأن يعني الثقافة يعني القومية قوي جدا، حتى لا يزوج من لا يعرف. يعني هنا تزاوج يعني يكون بين الأعراف، يعني بين من يعرف. نعم. حتى يعني من قرية إلى قرية لا يبعد. نعم. لا يزوج بناتهم من لا يعرف. هكذا. ولكن يعني منذ 7 أعوام تحديدا، قبل ذلك لا يوجد إلا من شرد إلى مناطق الصين أو يعني من لم يكن يعني على دين الإسلام يعني. نعم هكذا. يعني قليل جدا جدا، لا يتدخل الدولة فقط يعني السلطة. لكن منذ 7 سنين، منذ صعود الرئيس الحالي شي جين بينغ، يعني هنا تغير كثير جدا. هنا بدأت الزواج القسري من قبل السلطة. يعني يأتي صيني ملحد كافر يعني يختار، يعني يطلب مباشرة من آبائهم من أسرتهم أنا أريد يعني بنتك. لا يستطيع حتى وإذا رفض يعني نعم إذا رفض يعني مباشرة في معسكرات الإعتقال. هكذا. يعني هذا واقع مؤلم جدا جدا. أنا لا أستطيع أن أعبر يعني هذه المفاجع، هذه المظالم. الزواج القسري الآن يعني أصبحت من يعني أسوأ السياسات في تاريخنا. جميل. ندخل أيضا في المحور الثالث شيخ محمد، وهو مشكلة تركستان الشرقية مع الصين.
يعني هناك من يقول أنه الصين ليس عندها مشكل مع تركستان كتركستانيين، يعني كأشخاص لهم دينهم ولهم أعرافهم ولهم تقاليدهم. الصين عندها مشكل مع التركستانيين الذين يريدون أن يؤسسوا دولة ويعيدوا أمجاد تركستان الشرقية القديمة وينفصلوا عن الصين. هذا هو مشكل الصين مع تركستان، ليس لأنهم مسلمون أو لأنهم لهم تقاليد معينة أو لأنهم أتراك. ما صحة هذا القول؟ كل هاتين الجهتين موجودة. أولا الصيني، يعني الحاكم الصيني أو السلطات الصينية كما تعرف هي شيوعية اشتراكية ملحدة. منذ 70 عاما قتلوا علماءنا، هدموا مساجدنا. الآن بقي ثلث المساجد فقط في تركستان الشرقية، ثلث المساجد. لم يبقى أي مدارس دينية في تركستان الشرقية. كانت مزدهرة بالعلم، كانت قبلة المسلمين في آسيا الوسطى. يعني مدينة كاشغر كانت مهد العلوم في ذلك الوقت، كما كان سمرقند وبخارى. كاشغر يعتبر معهد يعني علوم الإسلامية. انتهت كل شيء. يعني الآن تخيل أكثر من 3 ملايين مسلم، أغلبهم علماء مثقفون، علماء شرعيين، طلاب العلم، هكذا. هؤلاء في بداياتهم. يعني تخيل، يعني إذا لم يكن هنا أي مشكلة مع الإسلام مع المسلمين، لماذا يكون هكذا؟ لماذا يحرقون القرآن؟ لماذا يهدمون المساجد؟ لماذا يريدوا محو هوية الإسلامية ومعالم؟ لماذا يريدوا يعني حتى مزارات، مقابر، كل شيء يريد أن يكون بقالب صيني؟ لماذا؟ لأن هنا مشكلة مع الإسلام. ثم بعد ذلك لابد أن يعرف العالم الإسلامي والعربي تاريخنا أولا. الصين لم يكن هنا كما قلت آنفا. يعني الصين جاء قبل 1000 عام وهزم وخرج من هذه المنطقة. لم يكن هنا وجود دائم. بعد عام 1949 جاءت هؤلاء كمستعمر، كقوة مستعمرة. إذا أراد الشعب التركستاني يعني استقلالهم أو إعادة جمهورياتهم، جمهورية كما قلت أسست مرتين، يعني العالم يعرف هذا. اعترفت في ذلك الوقت من قبل بريطانيا، من قبل تركيا، كذلك أفغانستان في ذلك الوقت اعترفت هذه الجمهورية. هذه دولة قائمة بالذات في ذلك الوقت، لكن أسقطت من قبل الصين. شعب تركستان الشرقية ربما يريد إعادة تلك الدولة وحقوقهم. نعم. لكن شيخ محمد يعني يرد على هذا الكلام، يعني يقول لك أنه الإسلام موجود حتى في الصين، يعني الصين كصين وليس كتركستان الشرقية. هناك وجود للمسلمين في الصين، ومع ذلك يمارسون شعائرهم والدولة لا تتعرض لهم ولا أي شيء. لماذا فقط تركستان الشرقية بالتحديد؟ إذا كان الحرب على الدين أو على الإسلام، فلماذا لم تحارب الصينيين الذين هم داخل الصين؟ لماذا تحارب المسلمون الذين هم في تركستان الشرقية؟ نعم، سؤال جميل. إذا عدنا إلى تاريخ مسلمي الصين في داخل الصين، هنا كان وجود المسلمين في منطقة معينة، منطقة جنوبية في منطقة يونان، كذلك منطقة شمالية نينغشيا. هؤلاء يعني يعتبر كأقلية قوية في داخل الصين، لكن يعني يسمى يعني هوي، قومية الهوي المسلمين. منذ 70 عاما حتى هؤلاء يعني ازدهدوا من قبل الصين. يعني مساجدهم تقلت كثيرا جدا جدا. هؤلاء تخلوا عن دينهم كثيرا جدا. يعني معالم الإسلامية يعني أصبحت يعني كاد أن تفقد وجودها. نعم.
يعني مساجد بقيت فقط كمنظر أو يعني لجلب السياحيين أو لأنظار الناس إلى داخل الصين فقط. يعني بعودوا عن فهو الإسلام، يعني تباعدوا عن هوية الإسلام الآن. بقي فقط يعني الأعداد فقط. يعني كانت بعض المصادر تذكر أن عدد المسلمين في داخل الصين يذكر 120 ألف مسلم، 120 مليون مسلم. الآن يذكر الصينيين، يعني إحصاءات الصينية الرسمية يعني من الصين، نعم 10 مليون هوي موجود في داخل الصين. تقللون عددهم حتى. لا يوجد هنا يعني الإسلام، وجود الإسلام يعني كقوة. يعني مشكلة كثير جدا جدا. كذلك بدأت مشاكل كما بدأت في تركستان الشرقية لهدم مساجدهم وحلق لحاهم. أي مظهر من مظاهر الدين يعني يحذف، كذلك حجاب المرأة وغيرها. يعني نعم. يعني لكن ليست كفي تركستان الشرقية. تدخل يكون في تركستان الشرقية أكثر، وتعكس للعالم الخارجي ما يحدث في تركستان الشرقية أكثر. لماذا؟ تركستان الشرقية يعني يعني أصحابهم مسلمون في هذا الأرض. يعني قبل دخول الصين 6% الصينيون فقط، 100 ألف صيني قبل دخول الصينيين في عام 1949. الآن أصبحت 10 مليون هان يعني صيني ملحد. مع ذلك هنا يعني مسلمون أكثر من 60%، أويغور، قزاق، قرغيز، أوزبك، هؤلاء 60%، والباقي 40% الصينيون. الصينيون المستوطنون أقليات في وطننا. فلذلك ربما تعكس المظالم وهذه السلطات، يعني هذه السياسات القاسية للعالم الخارجي أكثر مما يحدث في الداخل الصيني. لأن الداخل الصيني إذا حدث هدم مساجد ربما لا يعكس أكثر للعالم الخارجي، لأن وجود المسلمين قليل جدا جدا. سأعود للحديث إلى المظالم أو الواقع الموجود الآن في تركستان الشرقية. نرى الكثير في وسائل التواصل الاجتماعي مثلا المعتقلات الموجودة في تركستان الشرقية، وتعامل الصين مع الرجال ومع النساء ومع الأطفال. ما هو الواقع الحقيقي الآن؟ هل هذه الأمور حقيقية أم هي فقط مجرد الاستهلاك الإعلامي، أم موجود في الواقع؟ ما يعكس في الإعلام العربي هذا أنا أعتقد قطرة من البحر. يعني ما يحدث في تركستان الشرقية، حتى أنا كمن يعني أنا عشت في تركستان الشرقية ونشأت هنا وهربت من تركستان الشرقية قبل 5 أعوام. يعني أنا واحد من شواهد العيون في تلك الواقع. يعني فظيع جدا جدا شيخنا، لأن يعني أكثر من 3 مليون مسلم، من بين يعني على يعني حسب إحصائيات الصينية 20 مليون شعب، 3 مليون مسلم في سجون ومعتقلات ومعسكرات. كل يوم يلقون مبادئ الصين وتمجيد رؤساء الصين هكذا على الإلحاد واليمين واليمين على مذهب الشيوعي وإنكار الدين هكذا، يجبر كل يوم هكذا. وهنا في السجون في المعسكرات يعني اغتصاب الجماعي والجوع والعمل القسري مجانا للشركات عالمية، نعم للشركات صينية مجانا في هذه المعسكرات. الصين تربح من هذه المعسكرات يعني كعمال مجاني. يعني يجمعون الآن يعني بعض المصادر التركستانية يذكر 8 مليون تركستاني يعمل في هذه المعسكرات في هذه السجون كعمال قسري بشكل مجاني طبعا. يعني يعتقل بلا محكمة، يسجنون بلا محكمة هكذا، يجبرون على العمل القسري. يعني
بعضهم ماتوا يعني تحت الظروف القاسية في داخل الصين والمعسكرات هكذا. ثم بعد ذلك يعني في خارج هذه المعسكرات يعني الناس كيف يعيش، يعني كل يعني يوم في الأسبوع يعمل لصالح الحكومة كعمل يعني كعمل إصلاح الطرق أو إصلاح يعني أنهار هكذا بمسمى هكذا، ولكن يعمل مجاني لصالح الحكومة. كذلك يوم في الأسبوع يجمعون الناس في مراكز الثقافة، يمجدون يعني الاشتراكية الشيوعية ويعني كبارهم مثل ماو تسي تونغ، ويحفظون مبادئهم هكذا. يعني يجبر على إنكار الدين وإخلاء عن هويتهم يعني هكذا. وإضافة إلى ذلك يعني كما أشرت سابقا، هنا يعني إفساد الأسر، رجالهم في العمل القسري تحت رقابة الصين في معسكرات، ونساؤهم بناتهم يجبرون على الزواج القسري من الصينيين الملحدين. يعني أهم مشاكل للعالم الإسلامي، وهذا عار للمسلمين سكوتهم. هنا تقارير كثير جدا جدا. حتى هنا شيء مهم جدا، أطفال الأويغور أكثر من 1,000,000 أويغور في معسكرات الأطفال. معسكرات الأطفال، دار الأيتام يلقون مبادئ الشيوعية، يعني يربون على فكرة الإلحاد. وكأن يعني وكأن الصين تريد محو تركستان الشرقية من الذاكرة، يعني حتى من ذاكرة سكانها يعني، وتقلب هويتهم ودينهم يعني. شيخ محمد، يعني أنت كواحد تركستاني وعاش في تركستان، إذا سئلت سؤال يعني ماذا تريد تركستان الشرقية؟ ماذا تريد تركستان الشرقية؟ أولا تركستان الشرقية تريد أن تعيش أن يعيش أصحابها كإنسان مثل بقية الناس في العالم. نحن كإنسان أولا، ثم أن نعيش كمسلم، يعني لا يتدخل أحد على هويتنا على ديننا، لا يتدخل هكذا. ثم يريد أن يعيش كأناس في العالم عادي مع دولتهم مع سلطتهم. هذا مهم، لأن نحن جربنا في تاريخنا كانت دولة تركستان الشرقية حتى يعني القرن الماضي أسست مرتين، ثم استملكت من قبل الصين. يعني يريد استعادة هذه الدولة. وقبل ذلك الأهم من كل شيء أن يعيش كإنسان. هؤلاء يعني أسوأ حالهم من عباد. يعني أنا لم أبت ليلة يعني كناس، خوف كل يوم. عندما نبت يعني نفوض أمورنا إلى الله. ربما في منتصف الليل يأتي شرطة يأخذنا. جرب مرات عديدة. أنا لست شيئا. يعني هنا تركستانيون إذا سأل أي أحد، أي تركستاني، كلهم تحت الرقابة الصينية مشددة جدا جدا. يعني لا نعيش كإنسان، أسوأ من الحيوان. نعيش هكذا. نحن نريد يعني الإنسانية، نريد الإسلام، نريد أن نعيش كمسلم، نريد أن نعيش كإنسان. يريد تركستانيون هكذا. جزاكم الله خير شيخ محمد على هذا الحضور وهذه المعلومات القيمة وهذا الموضوع. نسأل الله العظيم فرجا قريبا إن شاء الله لتركستان الشرقية والتركستانيين إن شاء الله. بارك الله فيكم. أريد إضافة كلمة. نعم، في دقيقة. تمام. الصينيون ينفقون للإعلام العربي يعني أموال يعني باهظة جدا جدا. هؤلاء يغيرون تاريخنا في مواقعهم. يعني الأويغور هؤلاء يعني
ليسوا كقوم، أو تركستان الشرقية لم يكن دولة من أراضينا، يعني منذ تاريخ من أراضينا، يعني يخلط أو يغير كل الحقيقة ما يتعلق بالتاريخ. تريد الصين محو تركستان الشرقية من ذاكرة العالم العربي، العالم الإسلامي بشكل عام. يعني يقنع العالم تركستان الشرقية جزء من أراضي الصين. أنا يعني أنبه المشاهدين أو أنبه للإعلاميين أن يركز على هذا. تركستانيون لم يكن صينيون. يعني أسوأ شيء الذي يسب أحد أنك صيني، يعني نظرا إلى جواز السفر، هذا أو يعني أشد السب أو الشتم بالنسبة لي. يعني شيخ أنت تعرف يعني الجنسية كوطن، يعني أي تركستاني لا يعترف الصين منذ ذلك الحين. نعم، جميل هذا التنبيه. للأسف الشديد أدركنا الوقت، إن شاء الله لعلنا نلتقي في حلقات مقبلة بإذن الله. وأنتم كذلك مشاهدينا الكرام، شاكرا لكم حسن الإصغاء. نلتقي بكم إن شاء الله في حلقة مقبلة. إلى ذلكم الحين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاكم الله خيرا.